اتطلقت من جوزها بسبب صادم، واتمنعت من التمثيل بسبب مايو. الصندوق الأسود لحياة الملكة صفصف أو هالة صدقي. الفنانة هالة صدقي أبدعت السنة دي وأمتعتنا في مسلسل جعفر العمدة بدور الملكة صفصف والدة الفنان محمد رمضان، واللي رجع ليها الأضواء من جديد بعد فترة من الاختفاء عن الشاشة. قالت عن دورها في المسلسل: شخصية صفصف بتشبهني كتير في الحقيقة بصراحتها وخفة دمها. قالت عن المثليين ناس أذكياء وبيصعبوا عليا، وسر رفضها الكشف عن سبب طلاقها لأولادها، وحكاية المايو اللي قلب الدنيا عليها وتسبب في إنها تبعد عن التمثيل لمدة 5 سنين. تعالوا بينا نحكي أسرار من حياة الفنانة هالة صدقي. بداية رحلة هالة صدقي الفنية كان المنتجين بيدوها أدوار الإغراء، وده بسبب جمالها اللافت في شبابها، وتسبب مشهد ليها بالمايو في فيلم نص أرنب مع الفنان الكبير محمود عبد العزيز في ضجة كبيرة وقتها. أمها أول ما شافت الدور اتصدمت ورنتها علقة محترمة ومنعتها من التمثيل لمدة 5 سنين، لكن بعدها طلبت من أمها إنها ترجع تاني بس هتبعد عن أدوار الإغراء خالص. وقالت هالة عن المشهد ده إنه تسبب في مشكلة كبيرة ليها مع أمها، وكان هيتسبب في إنها تبعد عن الفن بشكل نهائي. وكانت مستغربة من ردود الفعل جدا، لأنها قبل الفيلم كانت بطلة الجمهورية في السباحة 8 مرات، فكان لبس المايو بالنسبة لها حاجة عادية. كانت هالة بتعشق الفنان أحمد زكي جدا، ولما مات ورغم إنها مسيحية دخلت وصلت مع السيدات عليه في صلاة الجنازة، ووقتها طلعت إشاعات كتير عليها إنها اتجوزته وإنها غيرت دينها. رغم إن الفنانة هالة صدقي معاها الجنسية الأمريكية وهي عيلة صغيرة، لكنها ولدت عيالها في مصر، وقالت: بحب مصر جدا وخلفت ولادي فيها وهعيش واموت فيها. ومن فترة أثارت الجدل بسبب المثليين ورأيها فيهم لما قالت إنهم بيصعبوا عليا جدا وما ينفعش الناس تبص لهم بنقص لأنهم ناس في منتهى الذكاء. وقالت للناس اللي بتهاجمهم: اعتبرهم ابنك أو أخوك أو أي حد من أهلك وما تقللش منهم، ولو اتكلمت مع أي حد منهم هتلاقي المشكلة نفسية أو جسمانية، وعندي أصدقاء كتير منهم حتى في مجال الفن. جوزها رفع عليها قضية واتهمها بأنها ضحكت عليه وخلفت أولادهم ببويضات واحد تاني، وطالب في المحكمة بتحليل DNA عشان تثبت عكس الكلام ده لو هي بريئة، وخسر كل القضايا اللي كان رافعها عليها، ورفعت عليه قضية خلع، لكن بسبب ديانتهم كان الموضوع صعب. لكن بعد فترة اتحكم لها بالخلع، وطلعت على التلفزيون وقالت إنها أخيرا اتطلقت وإنه كان لا يصلح كزوج. وقالت إن في سر في جوزها هو اللي ساعدها في القضية، لكنها قالت: مش هقدر أقوله لأني لو قلته عياله هيحطوا راسهم في الطين باقي حياتهم.